اذكر وسائط نقل نستخدمها في الماء. يلا عمر. وسائط نقل في الماء، احنا بالنهر نشوفه شنو نستخدم بالنهر مثلا؟ الزورق. الزورق. الزورق، نعم، الزورق بالفصيح، واكو بعد بالفصيح واكو بعد باللهجة العامية. شو تقولين ست ميسون؟ وسائط نقل. السفينة. السفينة. السفينة، وهو اقوى احتمال، والسفينة نجدها في شط العرب. وانت قرري مع من نذهب، معكم نلعب؟ ناخذه. تاخذوه؟ تفضل اخ عمر وتفضلي ست ميسون. وخلينا نشوف الان عطله ريمون. لا لا لا، كل واحد يعتمد على نفسه. ريمون. نعم. بالفصيح او باللهجة، اذكر وسائط نقل نستخدمها في الماء. الباخرة. الباخرة. الباخرة.